هذا فلتر ديال شنو هما احسن مأكولات مغربية عندك بالترتيب من 1 حتى ل10. غادي نشوفوا هذه جلبانه بالقوق واللحم. جلبانه بالقوق واللحم نديرو كنتي السادسه، مزيانه يا زوينة صراحه. السفه ما عنديش مع السفه صراحه. بزاف الناس عندهم مع السفه ولكن ما عنديش مع السفه. نحطوه في 7، يلا 7. اللوبيا، الفاصولياء او ما يسمى la loubie، la loubie غادي نحطوها، شنو نقول لك، خايف لا تجي شي حاجة زوينة في مرتبه 1 ولا 2. نعطيك هي الثالثه. يلا كاينه بسطيله بالحوت. البسطيله بالحوت نقدر نصنفها هي الثانيه، هي الثانيه. هذا طاجين ديال اللوبيا. شنو هو هذا؟ طاجين ديال اللوبيا.